السلام عليكم. مساء الخير أخواتي، اللهم صل وسلم على رسول الله. أخواتي، هذه أحد تحضيرات باش تروح لك السعلة. قلت نشاركها مع أخواتاتي. أنا اليوم رانا تلقى الصوت تاعي راكم تشوفوا فيه رابح، وقلت تاع السعلة، وقلت نشاركها مع أخوات في بالي اللي ما يعرفهاش تنفعه. وهذه تدبيرة ما شاء الله، والله العظيم في المنزل تريح يعني. شوفوا اخواتي، تدي بصله تقري لها الوسطاني كامل، تخلطيها هكذا، ديريها في السكر وتخليها تبات ليله كامله. ديري كاس خاوي الماء اللي يسيل منها، تزيدي له شويه ما دافي وتشربيه. ما شاء الله 3 ايام تولي مريح. راني بديت اليوم وغادي نوريكم شي يسيح منها اللون تاع الماء ونوريها لكم. بعد ما باتت الليله، شوفوا السكر ها داب كاع، شوفوا راه طاحت شويه. هذا البويون، هذا اللي ساح هذا خواتي، هذا اللي تشربيه للسعلة في الصباح وفي الليل، والله تريحي ما شاء الله. هذه وصفة الأجداد يا خواتاتي. شوفوا البارح كي كنت نهضر معكم، وها اليوم كي صبحت والحمد لله، خاطر كنت دايره قبل وحده وقلت لكم نديرها معكم، والحمد لله. نتمنى خواتاتي تستفيدون من هذه الوصفه، والله نتمنى تستفيدون منها، خاصة اللي يكون وقت الشتاء، وقت الصيف، وقت العكريم ولي زونجين وكلش، ما تكونش عندك هكا. ديري هذه الوصفة بإذن الله تكسمو. ما تنسوش خواتاتي الاشتراك وتفعيل الجرس ليوصلكم كل جديد. إلى وصفة أخرى أو طبخة أخرى.